في تقرير لشركة ميتا في 2020 اتعمل في 15 دولة بيقول إن متوقع حجم الإنفاق على مجال ال AR وال VR يزيد 6 أضعاف حجمه ما بين سنة 2020 و 2024. 78% من الناس بتقول إن الواقع المعزز هو وسيلة ممتعة للتفاعل مع الشركات والعلامات التجارية، ويقدر يسد الفجوة ما بين الأونلاين والأوفلاين experiences. أنا أسامة الشرقاوي، Senior AR و VR Engineer، وفي الفيديو ده هنعرض لكم تعريف لكل مصطلحات التكنولوجيا دي وخط إنتاج ال XR Applications بشكل عام بيتم إزاي، المسمى الوظيفي للشخص المسؤول في كل مرحلة، وأهم المهارات التقنية اللي مطلوب تكون عنده، وبعض المصادر اللي ممكن تساعدك كبداية لتعلم كل مهارة في التخصص اللي حابب تبدأ فيه. نبدأ بأننا نوضح الفرق ما بين ال5 مصطلحات AR, VR, MR, XR والميتافيرس. الأوجمانتد رياليتي أو الواقع المعزز تكنولوجيا بتساعدنا على تعزيز واقعنا الحقيقي بعناصر افتراضية زي الأوبجكتس، كاركترز وإفكتس عن طريق استخدام الموبايل أو ال AR headsets. ال AR أفضل طريقة لعرض كل شيء من المستحيل أو غير عملي اختباره أو تجربته بأي شكل تاني. فمثلا ممكن صورة في كتاب بدل ما هي صغيرة، باستخدام الموبايل الكاميرا تقدر تشوفها 3D وتشوف تفاصيل كتير فيها ما كناش هنعرف نشوفها من مجرد صورة في كتاب. وتطبيقات تانية كتير ممكن تكون في بيئة العمل، في الجيمز أو التسوق. ال VR هو واقع افتراضي تقدر تدخل جواه ببساطة عن طريق لبس نظارة الواقع الافتراضي أو ال VR headset، وكمان تتفاعل مع البيئة الافتراضية دي عن طريق كنترولرز بتمسكها في إيدك. هدف ال VR إنه يسمح لك بتجربة حاجات صعب تجربها في العالم الحقيقي، أو إنها ممكن تكون خيالية تماما. فممكن يكون البيئة بتاعته من واقع مش موجود، أو ممكن يكون موجود في مكان ما ولكن أنت مش عارف توصله لسبب ما أو لآخر. ال MR أو الميكست رياليتي هو مزج ما بين الواقع وعناصر افتراضية، وكمثال شركة مايكروسوفت بتقدم نظارة اسمها هولولينز اللي بيها مثلا العامل ده قادر انه يشوف تعليمات التركيب على الجهاز في شكل عناصر افتراضية، وكمان ظاهر جنبه شاشة افتراضية لمكالمة فيديو مع المدرب بتاعه. مسمى ال XR أو ال Extended Reality هو المظلة اللي تحتيها التكنولوجيا ال VR وال AR وال MR. أما بالنسبة للمصطلح الميتافيرس اللي ظهر في السنين الحالية، نقدر نقول عليه بشكل مختصر إنه عالم رقمي افتراضي مبني على مزيج من عناصر متعددة للتكنولوجيا بما فيها الأوجمانتد رياليتي والفيرتشوال رياليتي وكمان الفيديوهات. ممكن فيه المستخدمين يشتغلوا أو يلعبوا، وكمان يتواصلوا مع أصدقائهم وزملائهم سواء بقى في الشغل أو حضور حفلات موسيقية افتراضية ومؤتمرات وكمان رحلات افتراضية حول العالم. وكذلك الفوائد والمجالات اللي بيدخل فيها تكنولوجيا ال XR بشكل عام، مش بس في الجانب الترفيهي زي الألعاب. فمثلا في مجال التعليم بتخلي عملية التعلم عن بعد more engaging ومحمسة. وعلى مستوى الشركات وفي بيئة العمل بيساهم في تحسين أداء الموظفين والتواصل ما بينهم، ده غير مساهمته في القطاع الطبي، البناء والعقارات، البيع بالتجزئة، وكمان التجارة الإلكترونية. علشان كده متوقع تلاقي شركات كتير بدأت تدمج التكنولوجيا دي وتطبقها وتحتاج لموظفين فيها. وبحسب تقرير ماركتنج تشارتس اللي اتعمل في 2019 بيتوقع ان تبني الشركات والاشخاص لل AR وال VR هيكون 31% في سنة 2021، وفي خلال 4 سنين ممكن يوصل لحد 44%. فمثلا أشهر الشركات اللي بتشتغل على النسخة الخاصة بيها في تطبيق الميتافيرس شركة ميتا اللي عملت استثمارات كبيرة جدا في الواقع الافتراضي بما فيها الاستحواذ على شركة أوكيلس سنة 2014. وبالنسبة لشركة مايكروسوفت هم كمان شغالين على تكنولوجيا مختلفة منها الهولوجرام، وكمان تطبيقات الواقع المختلط من خلال منصة مايكروسوفت مش اللي بتجمع ما بين العالم الحقيقي وال AR وال VR. طبعا في أمثلة أكتر لشركات محلية وعالمية بتشتغل في تطبيقات تكنولوجيا ال AR وال VR، منها المحلية زي كيجامي، إجنايت، VR Apotic، 5D VR، ومنها العالمية زي Lucid Reality Labs، We AR Studio، Next Now، جيج سبيس. أول شخص بيبدأ يشتغل في عملية تطوير ال XR Applications هو ال UI UX Designer، وهو المسؤول عن تصميم ورسم تجربة المستخدم جوه الابليكيشن هتكون عاملة ازاي. بيشوف متطلبات العميل في ال XR Application اللي هو محتاجه ويترجمها، دراسة المستخدمين وفهم سلوكهم، وتصميم رحلة مستخدم تخليه يحقق المهام المطلوبة بأقل جهد ممكن. ال UI UX Designer مش شرط انه يكون من خلفية محددة، المهم يكون عنده المهارات التالية. في جانب ال UI مهارة الجرافيك ديزاين والويب ديزاين،
أما بالنسبة لليو إكس مهم يتعلم بشكل عام اليو إكس ريسيرش، واير فريمينج، بروتوتايبنج، انتراكشن ديزاين أو التصميم التفاعلي، فيجوال كوميونيكيشن، انفورميشنال اركيتكتشر. وهنا برشح ليك كتب بتشرح المفاهيم العامة زي The Design of Everyday Things, Designing Products People Love, Designing Interfaces, Patterns for Effective Interaction Design, Don't Make Me Think. ودي مصادر تانية لكتب ومقالات لتعلم اليو اكس للاي ار والفي ار بشكل خاص، وكورسز على مواقع Interaction Design، كورسيرا، يوديمي، ويوتيوب. يبدأ بعد كده دور ال 3D Artist برسم وتصميم العالم الثلاثي الأبعاد من شخصيات وenvironments وassets زي العربيات والأسلحة. علشان كده أول وأهم مهارة مطلوبة في 3D Artist إنه لازم يكون بيعرف يرسم وعنده تخيل وحس فني عالي في العالم ثلاثي الأبعاد. فلو هيكون تخصصه في رسم المودلز المعمارية مهم يكون دراسته من خلفية معمارية، ولو هيكون متخصص في رسم الشخصيات فلازم يكون دارس تشريح أو أناتومي. بيبدأ بتطبيق السكتشات المبدئية اللي رسمها ويعمل موديلنج ليها أو نحت على واحد من برامج التصميم الثلاثي الأبعاد زي بلندر أو مايا أو 3D Max أو سينما 4D، وبعدين يضيف الملمس أو التكتشر لكل جزء في الموديل سواء للأشخاص أو البيئة المحيطة باستخدام واحد من التكتشرنج سوفت وير زي ميري أو فوتوشوب. بعد كده ممكن يبدأ يعمل ريتوبولوجي أو اوبتمايزيشن للموديلز بحيث يكون حجمها أقل، وأخيرا يقوم بعملية الريندرينج أو إخراج ل 3D موديلز باستخدام برامج مختلفة منها الفي-راي أو كورونا. ودي بعض المصادر ليوتيوب تشانلز بتقدم توتوريالز مفيدة جدا لبرنامج بلندر في تصميم 3D موديلنج. ال 3D Artist بيسلم الموديلز كلها ل 3D Animator اللي بيكون مسؤول عن تحريك الكاركترز أو الأسيتس عموما في الأفلام أو في الألعاب، وده باستخدام البرامج اللي ذكرناها قبل كده. والمهارات المطلوبة تكون عنده أولهم إن تكون عنده غريزة قوية للتوقيتات والحركة، معرفة بأساسيات التشريح لتحريك الشخصيات بشكل كويس، ومعرفة بقوانين الفيزياء الحركية. وهنا برشح ليك كبداية 3 كورسات من سكيلشير ويوديمي مفيدين كمقدمة للتحريك في برنامج مايا وبرنامج بلندر. طبعا تطوير أي XR application هيحتاج ديفلوبر سواء جونيور أو سينيور اللي بتبدأ مسؤولياته من تحويل الديزاين ايدياز لفانكشنال ابس وبعدين التنفيذ والبرمجة للاب فانكشناليتيز وصولا انه يتست الاب فانكشناليتي ويحدد الاخطاء والمشاكل اللي بتظهر ويقوم بحلها. مهم يكون عنده اساسيات البرمجة ويفهم لغات برمجة مختلفة تساعده ان هو يعمل 3D interactive experiences زي لغات C# و C++، واللي ليهم مصادر متعددة جدا نتعلم منها. وكمان يكون شاطر في استخدام libraries مختلفة زي 3.js، AR.js. تاني مهارة مهم تكون عنده إنه يكون بيشتغل بواحد أو أكتر من محركات الألعاب سواء كانت Unity أو Unreal أو غيرهم، واللي بيهم يقدر يبني AR و VR experiences باستخدام SDKs مختلفة. ده ينقلنا للمهارة الثالثة وهي إتقان التعامل مع أكتر من SDK. طب يعني إيه SDK أو Software Development Kit؟ السوفتوير كيت بيستخدمه الديفلوبر في تطوير التطبيق بتاعه لنظام معين اندرويد او iOS مثلا. بيلاقي في السوفتوير كيت دي حاجات جاهزة تساعده في كتابة الكود زي سامبلز أو قطع جاهزة من الكود توفر عليه كتابة فانكشنز متكررة، ويلاقي لايبريز مختلفة وجاهزة ياخد منها على طول ويديفلوب الابليكيشن بتاعه. من أشهر ال AR SDKs اللي مطلوب ال XR developer يتعلمها AR Foundation، وده بيشتغل من جوه يونيتي، بيدعم أنظمة مختلفة زي أندرويد، iOS، ماجيك ليب، هولولينس. فيوفوريا SDK هو برضو بيستخدم لعمل AR applications اللي فيها advanced functionalities. وفيوفوريا برضو بيدعم أنظمة مختلفة زي أندرويد وiOS. ممكن نستفيد من فيوفوريا من خلال يونيتي أو من خلال الإنجن المستقل بتاعه. Easy AR متشابه جدا مع فيوفوريا في النتيجة اللي بتطلع بيها في الآخر، بس طريقة الامبلمنتيشن أو التنفيذ أو حتى كمان المميزات اللي فيه مختلفة، وكمان بيدعم أكتر من بلاتفورم ونقدر نستخدمه من جوه يونيتي. 8th Wall هو SDK قوي جدا محسن بشكل كبير وبيشتغل تقريبا على كل الموبايل براوزرز. أما بالنسبة للVR SDKs عندنا أكتر من SDK المطور يقدر يعتمد عليهم في تطوير الVR applications، منهم Steam VR، Oculus Integration، وجوجل VR SDK. تقريبا كلهم زي بعض والاختلافات ما بينهم بسيطة، وكل SDK منهم بيركز على بلاتفورمز معينة. فمثلا Steam VR بتركز على headsets HTC Vive و HTC Vive Pro،
أما بالنسبة لأوكيوليس انتجريشن فبتركز على أوكيوليس كويست 1 كويست 2 وريفت اس. هنا برشح ليك كديفلوبر مصادر مختلفة، تبدأ بتعلم 3GS من الموقع الرسمي بتاعه وAR.js من كورس موقع زنفا. أما بالنسبة لأنريل ففي مصادر متعددة جدا لتعلمه على مواقع كتير منها Unreal Online Learning وبلولر سايت. كذلك لبرنامج يونيتي في مصادر مختلفة، أولهم كتاب Mastering Unity Scripting. في موقع يونيتي الرسمي برضه بيقدم كورسات معتمدة، وكمان ليهم قناة رسمية على اليوتيوب بتقدم لك توتوريالز للمبتدئين في السكريبتنج جوه البرنامج. وبرشح لك كمان قناة ديلمر اللي بيقدم فيها تطبيقات للAR والVR والXR بشكل عام جوه برنامج يونيتي. أما عن المصادر لتعلم AZAR SDK فبرشح ليك توتوريالز على ريندر ايلاند يوتيوب تشانل. وعشان تتعلم 8th Wall برشح لك الموقع الرسمي ليهم كأفضل مكان تتعلم منه. أخيراً التكنيكال ارتست اللي بيكون مسؤول عن التنسيق ما بين الارت تيم والانيميشن تيم والديفلوبمنت تيم. علشان كده من أهم المهارات اللي تكون عنده مهارات التواصل. كمان مهم يكون فاهم أساسيات كل التخصصات علشان يحل أي مشاكل تظهر ما بين الأقسام، زي إنه يكون عنده فهم قوي للآرت والأنيميشن بايبلاينز، وكمان فهم محركات الألعاب زي يونيتي وأنريل اللي اتكلمنا عنهم قبل كده، ويكون عنده خلفية في الرندرينج والبوست بروسيسنج، وأخيراً فهم في الريجنج والأنيميشن. طبعاً كل الأساسيات دي نقدر نرجع لها في المصادر اللي رشحناها قبل كده في كل جوب بروفايل، وكمان أزود لك هنا مقالتين بيشرحوا ليك بشكل واضح متطلبات وظيفة التكنيكال ارتست. ممكن طبعاً تلاقي في بعض الشركات اللي بتنفذ XR applications بيطلب وظيفة VFX artist لإضافة المؤثرات البصرية، وكمان SFX artist لإضافة المؤثرات الصوتية. أخيراً لو اتحمست تبدأ في المجال ده فأنا برشح ليك كتاب Reality Check A Book About XR in Business. الكتاب ده مفيد جداً وبيحتوي على إنك إزاي تتعلم وتتطور في المجال ده، وكمان مراحل تنفيذ ال XR Projects بشكل مفصل، وأخيراً بيتكلم عن أبحاث تخص سلوك المستهلك والبيع والتسويق باستخدام التكنولوجيا دي.